الخارجية السابق ليبرمان وضع هذا المصطلح كأحد أعمدة السياسة الخارجية لإسرائيل، في ظل أن القيادة الفلسطينية ملتزمة بأسس عملية السلام، ملتزمة بالمقاومة الشعبية غير العنيفة وما إلى ذلك. اخترعوا الدبلوماسية، الإرهاب الدبلوماسي. لكن في عودة إلى مخطط الجاري في الضفة الغربية من قطعها إلى شمال وجنوب، وفي الشمال هنالك كتلة استيطانية هي بوشيتسون، وفي في الجنوب وفي الشمال هنالك كتلة استيطانية هي أرييل ومنطقتها. في اعتقادي أن هذا يجب أن يستنهض المجتمع الدولي ليقدم لإسرائيل، لأنها بذلك تهدد ليس فقط أمن الشعب الفلسطيني وحقه في تقرير المصير وإقامة دولته، إنما تهدد الأمن في المنطقة. فيما يتعلق في الآثار الاقتصادية والاجتماعية للاحتلال على الشعب الفلسطيني، أولا لا شك أن اقتصاد المستوطنات اليوم في حالة ازدهار لما يحظى به من دعم ومن تخفيضات ومن تشجيع من قبل الحكومة الإسرائيلية، بمعنى إعطاء أرض شبه مجانية للمؤسسات الصناعية الإسرائيلية التي تريد أن تقيم صناعتها في الضفة الغربية، وإعطاء تشجيعات مالية كبيرة حتى وصل حجم، يعني ما فيش أصلا، ما فيش، لا يوجد تقدير رسمي لنسبة الاقتصاد المستوطنات من الاقتصاد العام في إسرائيل، لكن التقديرات تتحدث عن 10 إلى 15% من اقتصاد إسرائيل موجود في المستوطنات. هذا رقم كبير ومذهل من ناحيتين، من ناحية النسبة السكانية ومن ناحية أن هذه المناطق ناشئة، يعني لا يوجد فيها صناعة عريقة أو مشاريع صناعية عريقة. بمعنى أن حكومة إسرائيل بالإضافة إلى كل ما سبق من حول الجدار وحول الاستيطان وحول نفي حقوق الشعب الفلسطيني وإلغائها، هي أيضا تحاول أن تخلق الأمر الواقع الاقتصادي في الضفة الغربية. بالنسبة للشعب الفلسطيني سواء في غزة أو في الضفة الغربية، نحن نعرف من معطيات البنك الدولي أن معدل البطالة في الضفة الغربية 21% ومعدل البطالة في قطاع غزة 33%. لكن إذا أخذنا الأعمال الصغيرة مثل يعني الأعمال الصغيرة والتي لا تدر دخلا كبيرا إنما على الأقل تعطي القوت اليومي، إذا أنزلنا هذه الوظائف أو هذه الأعمال تصبح النسبة أكبر بكثير، وهذا عمليا يشكل ضغطا كبيرا على الشعب الفلسطيني في الموضوع الاقتصادي والاجتماعي. فيما يتعلق في المسؤولية والمساءلة من السلطة القائمة بالاحتلال وفق القانون الدولي حسب ما جاء في عنوان المنصة، ما أريد أن أقوله أنه الاحتلال من خلال استعماله لاتفاقيات المرحلية ومن الاستعمال لإقامة السلطة الوطنية الفلسطينية عمليا يحاول أن يلقي بالمهمات التي كان عليه أن يتكفل بها الاحتلال وفق القانون الدولي، وفق اتفاقية جنيف الرابعة ووفق اتفاقية لاهاي من 1907، يدحرجها على القيادة الفلسطينية لتصبح السلطة الفلسطينية مقاول لأمرين: أولا لسد الحاجات الاجتماعية التي كان والاقتصادية التي كان على الاحتلال أن يسدها بصفة دولة محتلة، والأمر الثاني أن تتحول السلطة الوطنية الفلسطينية إلى مقاول أمن لإسرائيل. وهاتان المهمتان أعتقد أنه آن الأوان أن يجري وضعهما على المحك ووضع الأمور في نصابها. طبعا في الصباح تحدث الأخ والرفيق تيسير خالد حول موضوع القرارات الدولية وحول 200 قرار التي لم تنفذها إسرائيل. كل هذا الكلام طبعا صحيح، لأن إسرائيل تعتقد أنها خارج المساءلة وخارج العقاب، إنما تحظى بكل ما يلزمها من دعم على الأقل من الولايات المتحدة الأمريكية. أريد أن أنهي كلامي بملاحظتين. الأولى أن التفوق العسكري الإسرائيلي التي تريد أمريكا والغرب أن يضمنه لا يأتي من أجل السيطرة على الضفة الغربية والقطاع. يعني إسرائيل مش بحاجة لكل هذا التفوق العسكري مشان تضلها نحن في الضفة الغربية والقطاع.
إسرائيل تتباهى بأنها حتى هي ليست بحاجة إلى أمريكا في كل ما يتعلق في التهديدات ضد إيران. لكن على ما يظهر هناك من يفهم في إسرائيل أن الاحتلال مربح، وهذا أمر لا يستطيع المجتمع الدولي أن يواصل النظر إليه بهذا التسليم بهذه اللامبالاة. إسرائيل تمارس احتلالا مربحا لأنه مصدر لقوة عمل رخيصة، لأن المناطق المحتلة هي أسواق للبضائع الإسرائيلية، لأنها ثالثا تجبي عمولات على الواردات التي تصل إلى المناطق الفلسطينية كلها تمر عبر إسرائيل، وإسرائيل تجبي عمولات عليها. 4 هي تسيطر من خلال استمرار الاحتلال، تسيطر على مصادر المياه، وهذه قضية استراتيجية من الطراز الأول. أصلا موضوع المياه هو أحد المواضيع الذي يحكم مكان الاستيطان والمستوطنات. والموضوع الخامس وهو ما تحدثنا عنه قبل قليل، بأنه استيلاء على أراضي بشكل همجي ومجاني من أجل وضعه تحت سيطرة الاقتصاد الإسرائيلي والرأسمالية الإسرائيلية. فبهذا المفهوم في اعتقادي أنه من الضروري أن لا نجري فقط تشخيصا للموقف، إنما أن يكون هناك عدد من الخطوات التي على المجتمع الدولي أن يأخذها بشكل واضح وصريح وبدون تأتأة. الأمر الأول، وأنا أعرف أنه أنا كعضو كنيسة، الكنيسة قررت قانون قبل أكثر من سنة يعاقب من يدعو إلى مقاطعة منتجات المستوطنة، سواء كان يحمل الجواز الإسرائيلي أو المواطنة الإسرائيلية، أو حتى كان أجنبيا يزور إسرائيل، يمكن معاقبته بدعوى بحجة أنه يدعو إلى مقاطعة منتجات المستوطنة. هذا الموضوع حسب رأيي ومجرد إقرار مثل هذا القانون هو أمر في غاية الخطورة، لأنه عمليا يسلب من معارضي الاحتلال أحد الوسائل الأساسية غير العنيفة لمقاومة الاحتلال، وهو الدعوة إلى مقاطعة منتجات المستوطنات. لا يمكن أن تكون ضد الاحتلال ومن أجل إقامة الدولة الفلسطينية ومن أجل حل عادل ومن أجل الشرعية الدولية، وبعد ذلك يمنع منك أن تبدي هذا الرأي وأن تقول أنه لا يسمح بمقاطعة منتجات المستوطنات، علما أنه كما قلنا هذا يعني أحد أشكال المعارضة أو المقاومة غير العنيفة للاحتلال. أنا لا أشعر بحرج إزاء هذا القانون، أعرف هذا القانون جيدا، ولذلك أنا لا أدعو من هنا في أديس أبابا إلى مقاطعة منتجات المستوطنات، بل دعوت إلى ذلك من على منصة الكنيسة حتى بعد اتخاذ القانون. وأنا أدعو المجتمع الدولي أن يأخذ مسؤوليته بشكل واضح، أن يأخذ مسؤوليته بشكل واضح، وأن يتوقف هذا التلون والنفاق، بأن هنالك من يدعو إلى سلام عادل وإقامة دولة فلسطينية إلى جانب دولة إسرائيل وحل الدولتين والمحافظة على حل الدولتين، وفي نفس الوقت لا يكلف نفسه عناء أن يضع علامات على مستوطنات، على منتجات المستوطنات من أجل عدم تداولها ومن أجل عدم إعطائها رواج. لذلك هذا الموضوع في اعتقادي يجب أن يكون واضح. الأمر الثاني في اعتقادي هو تفعيل فتوى الجدار. أنا عندما كانت النقاشات حول الجدار كنا في لاهاي مجموعة جاءت لتدعم الحق الفلسطيني، مجموعة من الفلسطينيين وإسرائيليين وأجانب. في اعتقادي أن موضوع الجدار كما قلت سيلعب دورا كبيرا في المستقبل السياسي للمنطقة وللقضية الفلسطينية، وإسرائيل قد في أحسن الأحوال ستهرب من الضغط الدولي للالتزام بالشرعية الدولية، ستهرب إلى مسار الجدار لجعله حدود سياسية. لذلك موضوع تفعيل فتوى الجدار هي أمر مهم بكل تفاصيله، ابتداء من المسؤولية الجنائية وانتهاء بمسألة التعويض الفردي للأفراد وللمجموعات من أبناء الشعب الفلسطيني. الأمر الثالث، أنا أدعو لوضع برنامج متكامل لإعادة تفعيل حركات التضامن مع الشعب الفلسطيني. حقيقة أنه بعد أوسلو صار في تراجع كبير في هذا الموضوع. هنالك من يعتقد أن الدبلوماسية والمحادثات السياسية حلت القضية الفلسطينية، ولذلك نتج عن ذلك انكفاء في حركة التضامن مع الشعب الفلسطيني، حتى حدث انكفاء في مدى نشاط قوى السلام في داخل إسرائيل نفسها. صار في تراجع كبير، اعتقادا أن عملية السلام تجري الآن من خلال المحادثات ومن خلال
المفاوضات. من ال 93 وحتى 2013 20 عاما الوضع اليوم أسوأ بالنسبة للحالة الفلسطينية وموضوع الاستيطان والجدار، أسوأ مما كان عليه عام 1993 بشكل قطعي وبما لا يقاس. ولذلك يجب إعادة الاعتبار ويجب وضع برنامج متكامل لإعادة تفعيل الحركات تضامن مع الشعب الفلسطيني. الأمر الرابع هو تفعيل الاستحقاقات المترتبة على الاعتراف بفلسطين كدولة غير عضو في الأمم المتحدة. وبالأساس يعني إذا كنا في البداية نحكي عن قضية اللغة والمصطلحات والترمينولوجي، أنا أعتقد أنه آن الأوان أن يتوقف الحديث عن مناطق فلسطينية أو مناطق محتلة، إنما الحديث يجب أن يكون عن دولة محتلة. منطقة محتلة هي تعطي انطباع أنه كما تريد إسرائيل أن هذه المناطق متنازع عليها مختلف عليها، وإسرائيل تريد التفاوض الفلسطيني بماذا تحتفظ وبماذا تبقي. لكن بعد الاعتراف بعد الاعتراف بفلسطين كدولة غير عضو يجب التعامل مع الضفة الغربية وقطاع غزة والقدس العربية كأرض لدولة محتلة، في اعتقادي أن هذا الأمر مطلوب جدا من أجل المساءلة القانونية والمساءلة السياسية. الأمر الخامس وهذا أمر مفروغ منه تعزيز المقاومة الشعبية للاحتلال والاستيطان والجدار. هنالك مبادرات جيدة وهنالك مبادرات ثابتة على مدار سنوات طويلة مثل بلعيم وغيرها، في اعتقادي أن هذا ليس كافيا، إنما يجب تعزيزه أكثر وأكثر من خلال دور لمنظمات وفي المجتمع الدولي. وأعتقد أنه النموذج الذي طرح في الفترة الأخيرة في فلسطين حيث كانت هنالك مناطق مهددة بالمصادرة وإقامة مستوطنات مثل ما تحدثنا عنه قبل قليل منطقة إيوان، وحيث قام مجموعة من الشباب الفلسطيني بإقامة قرية فلسطينية أو قرى فلسطينية، سموها باب الشمس، سموها كرام، سموها كنعان. كل هذه التسميات في اعتقادي أن هذا الأمر يجب أن يحظى بدعم المجتمع الدولي، ويجب أن يشارك فيه حتى أوساط دولية وأوساط رسمية وغير رسمية. الأمر السابع وهو ليس الأخير، يجب استعادة الحوار مع قوى السلام في إسرائيل. في اعتقادي أنه لا يجوز أن نقبل أو يقبل أي شخص أو مجموعة أو مؤسسة أو دولة محبة للسلام بأن يكون السلام كأنه منا من الإسرائيليين يعطوها للفلسطينيين. السلام هو مصلحة إسرائيلية ومصلحة فلسطينية، ويجب بهذا المفهوم أن يجري إعادة التعاون والعمل مع قوى السلام الإسرائيلية. القضية الأخيرة فعلا الأخيرة لا أستطيع أن أتحدث في هذه المداخلة دون أن أقول شيئا عن الأسرى. قبل عدة أيام أوقف الأسير سامر العيساوي بعد إضرابه عن الطعام، بعد إضراب استمر من 1/8/2012 لحد قبل 5 أيام. وهذا نموذج أسطوري لصمود